بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، يقول الله تبارك وتعالى: ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. يخبر سبحانه وتعالى أن اليهود لما جاءهم رسول من عند الله ومحمد بن عبد الله صلوات الله والسلام عليه مصدق لما معهم، أولا صفته موجودة عندهم في التوراة والإنجيل، يدعو إلى ما دعا إليه موسى عليه السلام. القرآن الذي بيده هو يدعو إلى ما دعت إليه التوراة من عبادة الله وحده لا شريك له، ومن تصديق الأخبار الموجودة فيها عن الله وعن رسالاته وعن غيبه سبحانه وتعالى، بل والأخلاق والشرعة من عبادة الله وحده لا شريك له، كما قال تبارك وتعالى: شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. فلما جاءهم الرسول بالدين الذي يعرفون، نفس دين الإسلام الذي يعرفون والذي يدعوا إليه، فدين الله تبارك وتعالى واحد وهو الإسلام، فالدين الذي جاء به كل الرسل إنما دعوا إلى الإسلام، إسلام الوجه والقلب والطاعة والخضوع لله رب العالمين سبحانه وتعالى خالق السماوات والأرض. فلما جاءهم هذا الرسول من عند الله، يعلمون أنه من عند الله مصدق لما معهم، قال جل وعلا: نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. نبذوا كتاب الله وراء ظهورهم، أولا نبذوا كتابهم التوراة المنزل على موسى، وذلك أنها تأمرهم بالإيمان بمحمد صلوات الله وسلامه عليه، فكفرهم بالنبي نبذهم لأمر التوراة الذي أمرهم بالإيمان بالنبي محمد صلوات الله وسلامه عليه النبي الخاتم. ثم كذلك نبذوا كتاب الله القرآن، وذلك أن القرآن موجه إليهم يدعوهم الله تبارك وتعالى فيه للإيمان به، كما في قول الله تبارك وتعالى: خاطب الله بني إسرائيل بأسمائهم، قال: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوفي بعهدكم وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. فهي دعوة الله تبارك وتعالى، كتاب الله المنزل والموجه إليهم والذي يخاطبون فيه خاصة يا بني إسرائيل أن يؤمنوا بهذا النبي الخاتم الذي جاء برسالة تصدق ما جاء به موسى عليه السلام. فهؤلاء نبذوا كتاب الله جنس الكتب، كتاب الله التوراة كتاب الله القرآن وراء ظهورهم، يعني نبذ إهمال، كأنهم لا يعلمون، كفعل الجاهل بهذه الكتب والذي كأنه لم يصل إليه كتاب ولم يؤمر بأمر. واستبدلوا بدل من السير من حمل كتاب الله تبارك وتعالى والعمل فيه كتاب الله، أخذوا أقوال الشياطين، أخذوا فعل الشياطين في السحر. قال جل وعلا: واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. قال جل وعلا: وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا. اتبعوا ما تقرأه الشياطين على ملك سليمان، وسليمان قد ملكه الله تبارك وتعالى ملك خاص لم يعطه الله تبارك وتعالى لغيره،
والسبب في ذلك أنه عرض عليه خيل الحرب، ثم بعد ذلك ألهاه هذا العرض عن صلاة عظيمة مكتوبة عليهم، وهي صلاة العصر، حتى غربت الشمس، فحزن أشد الحزن ذلك، وقتل الخيل التي ألهته هذا الإلهاء، كما قال تبارك وتعالى: إذ عرض عليه بالعشي، على سليمان بالعشي الصافنات الجياد، فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب، يعني توارت الشمس بالحجاب، ردوها علي، فطفق مسحا بالسوق والأعناق. ثم قال جل وعلا: ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب، قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. قال جل وعلا: فسخرنا له الريح، هذا أول شيء، تجري بأمره رخاء، يعني ما هي عاصفة متقلبة، لا، رخاء حيث أصاب، والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد، هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب، يعني امنن على من شئت من الجن أو أمسكهم في الخدمة بغير حساب من الله تبارك وتعالى. فالشياطين هؤلاء الذين سخروا لسليمان أوهموا الناس بأن سليمان ما سلط عليهم إلا بالسحر، والحال أن الله تبارك وتعالى هو الذي سلط يعني سليمان على الشياطين، يستخدمهم ويقيمهم في الأعمال الشاقة التي أقامهم فيها، كما قال جل وعلا: ومن الشياطين كل بناء وغواص، وقال: يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات، اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. قال جل وعلا: وما كفر سليمان، يعني لم يكفر بفعل السحر، لأن السحر كفر. السحر كفر هو عقد بين الشيطان وبين الإنسان، الشيطان يخدم الجني، والجني الشيطان الإنسان كذلك يخدمه، الإنسان يخدمه والجن يخدمه، فيتبادلون منافع. أما المنفعة التي يريدها الشيطان من يعني الإنسان هو أن يكفر، هذه هي منفعته الأساسية، لأن هذا مهمة الشياطين، مهمة الشياطين إضلال بني آدم، فأن يكفر وأن يعبده، أن يفسق بالله تبارك وتعالى، ولذلك يكلفونهم بأعمال غاية في الخسة والكفر، كتنجيس كلام الله تبارك وتعالى، كتابته بالنجاسة، الاحتقار لنعم الله عز وجل، السجود له، الاستغاثة بالشياطين، الشرك بالله، الكفر بالله. فالساحر مجرم عقد عقده مع الشيطان، يخدمه الشيطان، يخدم ببعض الخدمة، أن يضر إنسان، أن يفرق بين رجل وزوجته، أن يأتي له ببعض المنافع الدنيوية، يدله على بعض الأمور من الغيب الإضافي، فهذه خدمته له، فكفر. فسليمان عليه السلام إنما سلط على الشياطين يسخرهم ويقهرهم فيما قهرهم به من الله الذي سخر به. قال: فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب، والشياطين، الله هو الذي سخرهم له، كل بناء وغواص وآخرين مقرنين مقيدين في الأصفاد، هذا عطاؤنا أي من الله، فامنن أو أمسك، أمن من الإعفاء من الخدمة، أو أمسك في الخدمة بغير حساب. فقال جل وعلا: وما كفر سليمان أي بالسحر ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت. وقد مضى في يعني الحلقة الماضية أن الذي أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت أنهم نزل هذان الملكان إلى هذا المكان الذي انتشر فيه السحر لتحذير الناس من السحر وتعليمهم حقيقة السحر ليحذروها. لكن وكان الملك يعني هذان الملكان يحذران من يعلمانه يعني السحر من أن يستخدمه وأن يسير فيه. قال جل وعلا: وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة
فلا تكفر، أي لا تكفر بالعمل بالسحر، فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه. هذا هو يعني غاية ما يفعله السحرة والشياطين، الإفساد. ومن أعظم الإفساد عندهم الإفساد بين المرء وزوجه، وذلك أن يعني صلاح البيت وصلاح الزوج مع زوجه من الأمور المحببة لله تبارك وتعالى، من السلم والخير المحبب إلى الله تبارك وتعالى، ولذلك يكرهه الشيطان ويحب دائما الفرق. ولذلك جاء في الحديث أن إبليس يضع عرشه على الماء ثم يجمع يعني أبناءه كل حين كمؤتمر يتبادلون فيه الخبرة والعمل، فيأتي أحدهم يقول ما زلت يعني بمن وكلت به حتى فعل كذا وكذا، هذا قتل، هذا سرق، هذا زنى. ثم يأتي فيقول واحد، يقول لكل واحد منهم يعني لم تغني شيئا، يعني ما صنعت شيئا، يعني ذا بال. فإذا جاء من يقول ما زلت به حتى فرقت بينه وبين زوجه، فعند ذلك يقوم إبليس ويلتزمه ويقول له أنت يعني أنت الذي فعلت الفعل الأكبر. فالتفريق بين المرء وزوجه أمر محبب للشيطان، وإبليس يجعله في قمة وفي أعلى يعني العمل الخبيث الذي يقوم به هو وذريته. فيتعلمون منهما ما يفرقون به، يعني الأمر الذي يفرقون به بين المرء وزوجه، تبغيض المرأة في زوجها والزوج في زوجه حتى يحصل الفراق بينهما. المرء الرجل هذا نيت، ومنه المرأة بتاء التأنيث، المرء وزوجه. قال جل وعلا وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. أن هذا السحر الذي يتعلموه لا يقع يعني بغير مشيئة الرب تبارك وتعالى، بل بمشيئته. وما هم بضارين به من أحد، لا يضرون بهذا السحر أحدا إلا بإذن الله، أن الله شاء يعني أن يقع هذا بإذنه بسماحه، بأن يقع مثل هذا الأمر في ملكه، وإلا لو أراد الله تبارك وتعالى ألا يقع لما وقع. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. قال جل وعلا ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. يتعلمون أي من بالسحر هذا ما يضرهم ولا ينفعهم، فالسحر ليس بنافع لشيء، وإنما عمله كله إضرار. ولقد علموا اليهود، لقد علموا فيما أنزل الله تبارك وتعالى على رسله لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق. لمن اشتراه أخذه وترك الدين وترك الحق، ما له في الآخرة من خلاق، من نصيب. الخلاق النصيب والحظ، يعني ليس له حظ في الآخرة، لن يدخل الجنة. لن يدخل الجنة من أخذ السحر ومن عمل به، فهذا كافر، وليس له يعني حظ ونصيب في الآخرة عند الله تبارك وتعالى. ثم قال جل وعلا ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. لبئس شيء، بئس للذم، يعني ما أحقر وما يعني أشد يعني هذا ذما وقبحا الذي شروا به أنفسهم، باعوا به أنفسهم هنا للشيطان. تركوا التوراة، تركوا حكم التوراة والإنجيل والزبور والقرآن، تركوا العمل بكلام الله تبارك وتعالى والصراط المستقيم إلى الله والإيمان بالرسل، واتبعوا هؤلاء الشياطين. أصبح الشياطين هم قادتهم، وتعلموا ما تعلموا منهم، وأخذوا السحر، أخذوا السحر وتركوا القرآن. فلا شك أن من أخذ السحر وترك القرآن قد باع نفسه بأبخس الأثمان. ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. لبئس شيئا هذا الذي شروا به أنفسهم، باعوا به أنفسهم في هذه المكاسب القليلة وهذه المنافع القليلة التي أخذوها، لو كانوا يعلمون، لو كان عندهم علم
يقين لعلموا أنهم قد يعني عقدوا الصفقة الخاسرة. ثم قال جل وعلا: ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا، آمنوا بالله وبرسالاته، ومن رسالاته آمنوا بهذا النبي الخاتم صلوات الله وسلامه عليه وبالقرآن المنزل عليه وسروا في هذا، لمثوبة من عند الله، ثواب من عند الله. ومثوبة الله تبارك وتعالى أمر عظيم جدا. مثوبة الله يعني في الدنيا الحياة الطيبة، الحياة الطيبة. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. ثم الجنة، الجنة التي هي أعظم يعني دار وأعظم ثواب، والرضوان لمثوبة من عند الله، ثواب يأتيه من عند الله. والله هو الملك الذي لا إله إلا هو، والرب الذي لا إله إلا هو سبحانه وتعالى ملك كل شيء. فكيف يثيب إذا أثاب؟ فلا شك أن الثواب هنا بقدر يعني المعطي، فعطاء الله عطاء عظيم لأن الرب عظيم سبحانه وتعالى. لمثوبة من عند الله خير، أي من هذا الذي أخذوه ثواب السحر، لو كانوا يعلمون، لو كان عندهم يعني علم لعلموا هذا. لكن للأسف أنهم قد جهلوا وتركوا يعني دين الله تبارك وتعالى في هذا الأمر الحقير الذي أخذوه. هذا سياق طويل مع اليهود على هذا النحو فيه هدم كامل وسحق لما ادعوه من أنهم أهل دين أو أنهم على شريعة وعلى رسالة، وأن الجنة خالصة لهم من دون الله، وأنهم شعب الله المختار، وأنهم مهما فعلوا من ذنب فإنه مغفور لهم، وأنهم لن يمكثوا في النار إلا أيام معدودة لو كانوا مذنبين. هذه الآيات جاءت يعني دحض لكل ما قالوه وتذرعوا به، وبيان أنهم على الكفر الحقيقي، وأن نفوسهم حقيرة قد استبدلوا بدين الله تبارك وتعالى بالعز والتمكين والمثوبة هذه يعني اللعاعات الحقيرة التي يأخذونها يعني جزاء كفرهم بالله تبارك وتعالى. فلا شك أن من ترك الدين والصراط واتبع السحر يعني خسيس في عقله وفي فهمه، لا عقل له أن يستبدل هذا بهذا وأن يبيع نفسه للشيطان على هذا النحو. بعد هذا وجه الله تبارك وتعالى الخطاب لعباده المؤمنين أن يتقوا ويحذروا يعني هؤلاء اليهود، وبين الله جزء من دسائسهم ومكرهم بأهل الإيمان. فقال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. كان من عادة هؤلاء اليهود الخبثاء أنهم إذا جاءوا مجلس النبي صلوات الله وسلامه عليه يتكلمون بكلام يسبون فيه النبي، والمستمع يظن أنهم يعنون به معنى حق، فيجيبون كلمات في الظاهر يظن الظان أنهم يريدون بها معنى يعني صحيحا، والحال أنهم يريدون بها معنى خبيثا. من هذا أنهم كانوا يقولون: يا محمد راعنا راعنا، فيظن من يسمع كلامهم أنهم يعنون الرعاية، يعني راعنا انظر إلينا وارعنا سمعك ونريد أن نخبرك، ولكنهم يريدون معنى آخر، يريدون الرعونة. يسبون النبي صلوات الله وسلامه عليه. كانوا يأتون فبدلا من أن يسلموا على النبي السلام عليك يقولون السلام عليك. والسام
هو الموت. فمن يسمعهم ولا يدقق يظن أنهم يسلمون، والحال أنهم يدعون بالموت على النبي صلوات الله وسلامه عليه. ومن هذا الكلمات الكثيرة التي لها معنى، وهم لها معنى في الظاهر قد يكون معنى حسن، وهم يعنون في باطن الأمر معنى قبيح. فالله تبارك هنا ينبه أهل الإيمان إلى كلماتهم الخبيثة التي يعني قد يستخدمونها، حتى يستخدم المسلمون الألفاظ التي لا تحتمل إلا يعني معنى سليما صحيحا، ويترك الألفاظ الموهمة للمعاني الباطلة. قال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا، خطاب منه سبحانه وتعالى إلى أهل الإيمان، والذين آمنوا أصبحت علم على المؤمنين بمحمد صلوات الله وسلامه عليه المسلمين. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا، لا تقولوا راعنا، وراعنا كلمة تعني كما ذكرنا من الرعاية، ولكن اليهود عندما يقولونها يعنون بها الرعون. لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا، وذلك أن انظرنا انظر ليس لها معنى يعني يؤول معنى آخر، لا تحتمل معنى آخر من المعنى القبيح. واسمعوا، اسمعوا لأمر الله تبارك وتعالى وأمر رسوله صلوات الله وسلامه عليه، سمع واستجابة. وللكافرين عذاب أليم. للكافرين هذا يدخل فيه أولا وقبل كل شيء اليهود، عذاب أليم يتهددهم الله تبارك وتعالى بالعذاب الأليم، وذلك أنهم يعني كفر، وكذلك استهزاء واستبطان الاستهزاء بالنبي صلوات الله وسلامه عليه. ثم كشف الله تبارك وتعالى بعد ذلك حقيقتهم لأهل الإيمان، فقال: ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم. ما يود ما يحب، أي نوع من المحبة وإرادة الخير. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب، الذين كفروا من أهل الكتاب، أهل الكتاب اليهود والنصارى. طبعا الذين آمنوا من أهل الكتاب هم دخلوا في الإسلام، لكن هؤلاء الذين كفروا من أهل الكتاب كذلك عطف الله عليهم، قال: ولا المشركين. المشركين أصبح علم على الكفار من العرب خاصة، علما أن من أهل الكتاب مشركين، فاليهود أشركوا بدعائهم أن عزير بن الله، والنصارى أشركوا مشركون كذلك لقولهم أن عيسى بن الله، وهم كفار بهذا. ولكن والعرب كذلك مشركون، لأنهم اتخذوا وسائط بينهم وبين الله كالملائكة والأصنام التي اتخذوها، وقالوا ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى، وجعلوا لهم شركة مع الله في التصريف، في الرزق، في العبودية، فيعبدونهم مع الله تبارك وتعالى. فالمشركون من العرب، أخبر الله تبارك وتعالى بأن هؤلاء أعداء المسلمين، أعداء أهل الإيمان الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين، وأنهم جميعا لا يحبون أن ينزل على المؤمنين من خير من ربكم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير، أي خير ما، من ربكم إلهكم سبحانه وتعالى وبارئكم ومتولي شؤونكم. قال جل وعلا: والله يختص برحمته من يشاء. الاختصاص اختيار وانتقاء، الله سبحانه وتعالى يختص برحمته من يشاء، والرحمة هنا رحمات الله كثيرة، ومن أعظم رحماته الهداية إلى طريقه، الرسالة، التوفيق إلى صراط الله تبارك وتعالى المستقيم. الله يختص به من يشاء سبحانه وتعالى من عباده،
فالهدى ليس عاما لكل أحد، وإنما الله تبارك وتعالى يهدي من يشاء من عباده بحكمته سبحانه وتعالى وبرحمته. الله أولا في الرسالة الله أعلم حيث يجعل رسالته سبحانه وتعالى، وفي الهداية الله أعلم، يعني أليس الله بأعلم بالشاكرين، فالله يعلم من يشكره سبحانه وتعالى فيهديه. فمن يريد الله أن يهديه ويشرح صدره للإسلام، ومن يريد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. فالهداية من الله تبارك وتعالى اختصاص. الدعوة للجميع، دعوة الله تبارك وتعالى بالإيمان والإسلام للجميع، والله يدعو إلى دار السلام، دعوة عامة، ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. فيهدي من يشاء سبحانه وتعالى إلى صراطه المستقيم. والله يختص برحمته، رحمته بالهداية سبحانه وتعالى، من يشاء من عباده الذين يقعون وفق المشيئة، ومشيئة الله تبارك وتعالى حكيمة. الله هو الحكيم سبحانه وتعالى، والله أعلم من يستحق هذه الهداية فيهديه سبحانه وتعالى، من يستحق الرسالة فيرسل له جل وعلا. والله ذو الفضل العظيم، الله صاحب الفضل العظيم. الفضل بمعنى العطاء، العطاء الهائل العظيم الهائل الذي لا حد له سبحانه وتعالى، لا حد ولا يعني لعطائه سبحانه وتعالى وفضله جل وعلا. فالدين والرسالة من فضل الله تبارك وتعالى ومن رحمته، يختص الله تبارك وتعالى بها من يشاء. هذا أولا ليعلم المؤمنون أن يعني هدايتهم إلى هذا الدين اختصاص من الله تبارك وتعالى، فالله قد خصهم بهذا. وأن هؤلاء الذين كفروا من أهل الكتاب وهم والراث رسالة، والراث كتاب، لكن الله تبارك وتعالى حرمهم من ذلك. فهذا الأمر إليه سبحانه وتعالى، حرمهم من أن يهتدوا وأن يبصروا طريق الرب، ويبصروا الهدى العظيم المنزل على عبد الله ورسوله محمد صلوات الله وسلامه عليه. وطبعا حرمانهم بهذه الجرائم التي ارتكبوها لما حسدوا وبغوا وطغوا وكفروا وردوا الحق عنادا وكبرا، فإن الله تبارك وتعالى طمس بصائرهم على هذا النحو. فهاتان الآيتان في ختام حجاج الله تبارك وتعالى على بني إسرائيل، إلزامهم الحجة وبيان حقيقة ما هم عليه. هاتان الآيتان توجيه بليغ لأهل الإيمان بأن يعرفوا طريقهم ويعرفوا عدوهم. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. هذا توجيه من الرب تبارك وتعالى أن يراعي المسلمون، يعني أن ينتهجوا طريقهم بعيدا عن خبث اليهود ومكرهم، حتى في الألفاظ، فكل لفظ يستخدمونه يريدون به معنى من المعاني المائلة ينبغي للمسلمين أن يراعوا هذا. وهذه لا شك أن لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا، إنما هي مخصوصة لذاتها، ثم إنها مثال ليحتذى في كل ما يريد به يعني أعداء الإسلام معنى باطل لا يجوز للمسلمين أن يتبعوهم في هذا. ثم بيان حقيقة المخالفون لهذا الدين سواء كانوا من أهل الكتاب أو المشركين. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم. فإذا دول أعداء، يعني كأن الله تبارك وتعالى يقول هؤلاء أعداؤكم لا يريدون لكم أي خير، إذن يجب أن يتخذوا أعداء. ثم إن الله تبارك وتعالى يعلم أن الله قد اختصكم بالهداية وبهذا الأمر، والله يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. فمن فضله وإحسانه هداكم إلى هذا الطريق، ولا أحد يعني لا حرج ولا مانع لفضل الله تبارك وتعالى إن أراد به قوما ما. فهنا يعلم المؤمن الذي اهتدى إلى هذا الإيمان أنه قد كرم
قد شرف، قد نال رحمة الله تبارك وتعالى فضل الله، فيتمسك بهذا ثم يعرف عدوه من هو وأنه لا يريد له أي خير. نكتفي اليوم بهذا. صلي وسلم على عبد الله ورسوله محمد، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.